السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناة. الا كنتوا اول مرة تزوروا القناة مرحبا بكم، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي فيديو جديد ان شاء الله. واليوم جبت لكم اخر ما كاين في الملابس الشتوية النسائية و demi-saison، حويجات اللي غزالين وباثمنه اللي ناقصه بزاف. جبت لكم جولة في هذا المحل اللي عنده اثمنه خيالية وراهم كيديروا la livraison في اي بلاصة كنتو فيها. غنخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالهم، وفي اخر الفيديو غنخلي لكم عنوان المحل اللي بغى يمشي للمحل واللي عجبته شي بياسه وبغاها يكومونديها من عندهم. غنخلي لكم رقم الواتساب ديالهم. ما نطولش عليكم في الفيديو، فرجه ممتعة. وبارك نزولا عن الطلب ديال ال clients ديالنا، الناس اللي ما استافداش معنا من البرومو ديال 200 درهم، نزولا عن الطلب ديالهم راه حنا وجدنا فيه العدد اللهم بارك. انا اختي مرهديه الزيتي ال noir اللهم بارك، الكمية راها متوفرة. كاين اختي ال beige، les tailles اختي المرضية ديال هاد ال trench راها كتبدا من ال médium حتى ال double X large. الثمن ديالو اختي مريضيه نزولا عن الطلب ديال ال clients ديالنا الزوينين راه غيبقى اختي باحسن ثمن. trench بهاد المعايير اختي العزيزة 200 درهم اختي مريضيه. ديالنا العزاز دائما معكم اختي المرضية في الجديد. جا اللهم بارك اختي مريضيه هذا ال manteau هذا، شوفي لي اللهم بارك الخدمة كيفاش دايرة، شي حاجة هماويه. كتجينا اختي المرضية بهاد الجلد على برا، كيجي اختي المريضيه ال manteau كله مغلف اختي على هذا الشكل، شي حاجة مليحة الله يبارك. بالنسبة للالوان اختي مريضيه اللي معنا في هذا الموديل راه كاين اختي مريضيه هذا ال marron ديالو، كاين اختي هذا الصابلي هذا اللهم بارك، وكاين اختي العزيزة هذا الباج ديالو، ومعنا اختي مريضيه حتى هذا ال noir. les tailles اختي المرضية ديال هذا ال manteau راه كتبدا من ال médium حتى ال double X large. الثمن ديالو اختي المرضية ما كاين لا 400 لا 500 درهم اختي مريضيه. غتجي غتدي manteau بهاد المعايير اختي العزيزة 200 درهم. حتى هاد الموديل ديال ال trench راه عاود وفرناه لكم اختي المرضية، وحتى هو اختي المرضية غيكون فيه واحد الثمن خيالي مده ديال اسبوع اختي المرضية. غتجي غتستافدي معنا اختي المرضية من هذا الموديل اختي اللهم بارك، trench حقيقي خيالي اختي العزيزة. كيجينا اختي المرضية ب les boutons، كيجينا ب les poches، السميطه اختي المرضية، كيجي اختي المرضية على هذا الشكل اختي المرضية بالنسبة les manches ديالو. وحتى هنا اختي العزيزة les tailles اختي المرضية ديال هاد ال trench ديال الجين كتبدا من ال médium حتى ال double X large. الثمن اختي المرضية اللي غادي يكون فيه ثمن مزيان المدة ديال الاسبوع اختي المرضية. غتجي غتدي trench بهاد المعايير 200 درهم اختي العزيزة. جات هاد الكسيوه هادي اللهم بارك اللي كتجينا اختي المريضيه في واحد شوية د العجب مليحة اختي مريضيه، وكتجينا اختي مريضيه بواحد الباندا هنايا في les manches، les manches ديالها اختي مريضيه راه كيجيونا حتى هما باندا اختي العزيزة. موديل انيق كتجي اختي مع سبرديله مليحة اختي المريضيه، جاونا فيها تقريبا شي 4 ديال الالوان. كاين اختي مريضيه هاد الخيط ديالها، les tailles ديالها اختي المرضية راه كلهم disponibles اختي العزيزة، وغيكون فيها ثمن خيالي. غتجي غتدي كسوه بهاد المعايير اختي اللهم بارك 80 درهم اختي. كاين هاد الكاشار ديالها حتى هو، ومعنا اختي مريضيه حتى ال noir ديالها. كسيوه اختي العزيزة، كسيوه باقل الثمن 1600 ريال اختي مريضيه. غتجي غتدي كسوه بهاد المعايير اللهم بارك. كاين اختي مريضيه حتى هاد ال rose bébé ديالها، فيها الوان واعرين اختي مريضيه. les tailles كلهم راهم disponibles اختي في هاد الكسيوه هادي. وبالنسبة للثمن كيف ما عودناكم دائما احسن الاثمنه مع خوك السلاوي. غتجي غتدي كسوه بهاد المعايير اختي اللهم بارك 80 درهم اختي العزيزة. الناس اللي سولاتنا على هذا الموديل ديال الجيلي اللهم بارك اختي العزيزة، الناس اللي سولاتنا عليه كنقول لكم راه جا وجاو فيها اختي المرضية لوينات ناضين، فيها اختي المرضية هاد الباج هذا، وفيها اختي مريضيه حتى هاد ال noir ديالو. موديل مليح اختي المرضية، qualité ناضيه اختي العزيزة. كيجينا طبعا بال doublure كله على هاد الشكل هذا، الدان ديالو اختي مليح، كيجينا بواحد السميطه. les tailles ديالو اختي مرضية من ال médium حتى ال double X large. بالنسبة لل noir ديالو اختي مريضيه ها كيفاش كيجينا اللهم بارك. الناس اللي سولاتني على هذا الموديل كنقول لكم راه جا وجا بقوة اللهم بارك اختي مريضيه. les tailles كيف ما قلنا من ال M حتى ال double X large. الثمن ديالو اختي مرضية غيكون فيه ثمن مزيان اختي العزيزة. الموديل اختي المرضية ديال الجاكيت قصير اللي كيجينا اللهم بارك على هذا الشكل هذا اختي مريضيه راه دام، كيجينا اختي بواحد les poches اختي مريضيه. هنا موديل مليح هماوي، الناس اللي كتلبس شي حاجة قصيرة اختي الله يبارك، شي حاجة ناضيه. les tailles ديالها اختي مريضيه هذه راه من ال médium حتى ال double X large. الالوان اللي موفقين فيها اختي المرضية الكحل فقط اختي. les tailles كيف ما قلنا من ال M حتى ال double X large. الثمن ديالها اختي مريضيه جاكيط اختي مرضية بهاد المعايير اختي مرضية وبهاد la qualité اختي العزيزة غتبقى اختي باحسن ثمن 200 درهم. حتى هي راه وفرنا لكم فيها الكحل اختي مرضية. الموديل اختي مرضية اللي كيجينا بال doublure اختي اللهم بارك، les poches، موديل مليح لقى اقبال كبير من طرف ال clients ديالنا العزاز. les tailles اللي فيها اختي المرضية راه حتى 52. الثمن ديالها اختي العزيزة غتجي غتديها ب 150 درهم. اختي مستمرين معكم في الجديد. كيف ما عودناكم اختي اللهم بارك، جا هذا الموديل ديال التريكو هذا اللي كيجينا اللهم بارك بهاد التويب. نقرب لاختي تشوفي كيفاش داير التوب ديالو. كيجينا اختي مريضيه الطريزات اللهم بارك، موديل هماوي كيدوي على راسو اختي مريضيه. les tailles ديالو اختي مريضيه راه standard، كلشي يلبس اختي مريضيه في هذا الموديل. راه كاين اختي مريضيه معانا هذا ال rose هذا، وكاين معانا اختي مريضيه هذا ال gris مفتوح، وكاين اختي مريضيه هذا الكاكي هذا الزيتي، وكاين اختي عفوا، وكاين اختي مريضيه حتى هذا ال gris noir. les tailles كيف ما قلنا المريضيه اختي standard. الثمن ديالو اختي العزيزة راه غيكون فيه ثمن مزيان 140 درهم. مريضيه هذا السروال هذا اللهم بارك اللي كيجينا 3 bandes اختي العزيزة على هذا الشكل هذا اللهم بارك، موديل مليح اناق هماوي اللهم بارك اختي مريضيه. les tailles اختي ديال هذا البونطالون هذه راه كتبدا من ال XS حتى ال double X large. الثمن ديالو اختي مريضيه راه غيكون فيه ثمن خيالي اختي مريضيه. غتجي غتدي سروال بهاد المعايير اختي اللهم بارك 70 درهم اختي العزيزة. كنهضر اختي المرضية دابا مع صحابات ال grande taille. بالنسبة للموديلات ديال الجيل اللي متوفرين اختي مريضيه، عندنا اختي مريضيه هاد الساموراي فيه الويلات ديالو. les tailles كيبداو من 46 حتى 52، وكاين اللي فيها اختي المرضية حتى ل 54. بالنسبة للالوان اختي راهم بزاف، انا بغيت ن partager معاك اختي الموديل باش تاخذي عليه فكرة. هذا بالنسبة للساموراي راه فيه بزاف ديال اللوينات. الناس عاوتاني اختي مريضيه اللي كتسولنا على ال pattes، حتى هو اختي مرضية راه وفرناه فيه هاد ال gris noir. les tailles غنعاودها من 46 اختي مريضيه حتى ل 52، وكاين اختي مريضيه هاد اللوين هذا حتى هو. هادو كلهم اختي les tailles كبار. التويب ديال هاد ال pattes راه الاستيك اختي المرضية. وكاين معانا اختي مريضيه حتى ال boyfriend هذا اختي مريضيه، كاين فيه هاد اللون وكاين فيه الكحل. les tailles حتى هو اختي المرضية من 46 حتى ل 52. الثمن ديالو اختي مريضيه 140 درهم. هادو les grandes tailles اختي المرضية. وكاين اختي العزيزة حتى ال slim، slim اختي المرضية في هاد اللوين ال slim les grandes tailles في هاد اللون اختي مريضيه، حتى هو من 46 حتى 54 52. الثمن ديالهم كاملين هاد les grandes tailles اختي المرضية 140 درهم اختي العزيزة. ديالنا العزاز، بالنسبة للناس اللي سولاتنا على ال trench deux pièces اختي المرضية، غادي نقول لكم راه وفرناه لكم اللهم بارك. هذا اللي كيجينا اختي المرضية الجيري ديالو ومع هاد الفوقاني ديالو اختي المرضية. خلاص الموديل راه كيجينا بالسميطه و les poches، واحد les boutons هنايا، كيجينا اختي المرضية بواحد السميطه في les manches ديالو. بالنسبة لهاد الموديل اختي المرضية، اللوينات اللي وفرنا لكم راه كاين هاد الكاكي مفتوح اختي اللهم بارك، انا اختي المرضية، ومعنا اختي العزيزة حتى هاد ال noir ديالو موديل مليح اختي المرضية. الناس اللي سولات عليه بغينا نقول لكم راه جا. انا اختي مريضيه الزيت يا اختي العزيزة حتى هو راه كاين. وكاين معنا طبعا اختي مريضيه هاد الباج ديالو. les tailles اختي المرضية ديال هاد ال trench راه كتبدا من ال médium حتى ال double X large. الثمن ديالو اختي المرضية غيكون فيه ثمن خيالي اختي العزيزة. غتجي غتدي اختي trench بهاد المعايير اختي مريضيه 200 درهم. دخل اختي المريضيه حتى هاد الجيري هذا اللهم بارك اللي سولتو عليه. شوفي لي اختي الموديل اللهم بارك اختي المريضيه كيفاش داير. هذا اللي كيجينا قصير طبعا اختي ب les poches، كيجي اختي مريضيه بواحد السميطه هنايا. les tailles ديالو اختي مريضيه هذا راه كيبدا من ال M حتى ال double X large. اللهم بارك اختي مريضيه، خدمة نقية شي حاجة ناضيه. في هذا ال noir هذا فيه اختي مريضيه حتى الباج ديالو، فيه جوج ديال الالوان ناضيين هما اللي وفرنا لكم اختي المرضية. les tailles كيف ما قلنا من ال M حتى ال double X large، والثمن غيكون فيه حتى هو ثمن خيالي. اللهم بارك اختي مريضيه، غتجي غتدي اختي مريضيه هاد la qualité باحسن ثمن. سيوا هادي اللهم بارك اللي كتجينا على هاد الشكل هذا، كتجينا بواحد ال court chemise اختي مريضيه فيها واحد الثوب مليح خيط ناضي بواحد les boutons فتيحه اختي المرضية. هاد الموديل اختي المرضية راه كتقدري تلبسيه مع les trenchs مع les manteaux مع les gilets، كل وحده وال style ديالها. الويلات اختي المرضية اللي معانا في هاد الكسيوه هادي اللهم بارك، كاين اختي هاد الباج هذا الخيط ديال اختي مرضية راه الاستيك، يعني جميع الطايات اختي يلبسوا فيها. وكاين اختي مريضيه ال noir ديالها طبعا، جاو فيها ثلاثة اللوينات ناضيين اختي المرضية. وكاين فيها هاد ال gris هذا. les tailles كيف ما قلنا ال clients العزاز راهم standard. الثمن اختي مرضية راه غيكون فيها ثمن مزيان 130 درهم. غتجي غتدي اختي العزيزة هاد la qualité اختي مريضيه. اللي سولاتنا على الموديلات ديال les tops اللي كاينين اختي المرضية، غادي ندوزي لكم اختي الموديلات، mais الالوان راهم بزاف اختي العزيزة. انا اختي مريضيه كاين هذا الموديل ومعنا هذا. بالنسبة للموديلات اختي المرضية اللي كندوز لك راه كل حاجة فيها اللوينات ديالها. جا حتى هذا الموديل هذا اختي مريضيه. كاين عاوتاني هذا ال top اللي كيجينا ال col ديالو carré اختي مريضيه. كاين عاوتاني في هذا الموديل القصير والطويل ديالو. بالنسبة لهذه ديال السلسلة اختي مريضيه حتى هو راه فيه الوان بزاف، غنحاول ندوز لكم بعجاله الالوان اختي مريضيه اللي كاينين. كاين عاوتاني حتى هذا الموديل هذا راه تا هو فيه جوج ديال les motifs، هادو ديال السلسلة تا هما فيهم الالوان. وكاين حتى هذا الشكل، اي شكل اختي مرضية دوزتو لك راه فيه اللوينات ديالو. les tailles اختي مرضية ديال هاد les tops راهم كيكونوا standard، الثمن ديالهم اختي مرضية 50 درهم. لكم اختي مرضية حتى هذا الموديل هذا مختلف اختي مرضية على الموديل الاول اللي صورنا لكم. هذا اختي مرضية راه كيجينا صوفه اللهم بارك، واحد الوريضات هنا طريزه اختي المرضية. الطايات ديالو اختي مرضية راهم standard. الناس اللي كتبغي شي حاجة في الطول ما بين وبين راه كاين فيها اختي مريضيه هذا الباج هذا، ومعنا فيه عاوتاني اختي مريضيه حتى هذا ال noir ديالو، وكاين اختي مريضيه حتى هذا الكاشيري. les tailles اختي المرضية ديال هذا ال tricot standard، الثمن ديالو اختي مريضيه احسن ثمن 140 درهم. الناس اللي سولاتنا على هذا l'ensemble اللي جاتو ما لقاتهاش، بغا نقول لكم راه حنا وفرناها. الموديل اختي مرضية اللي كيجينا بهذا ال motif هنا، كيجينا ال manche ديالو اختي مريضيه طرواكا. الناس اللي دات هذا الموديل راه عارفاني علاش كنهضر اختي المريضيه. البونطالون ديالها كيجينا ال motif هنا، les poches اختي مريضيه تويف فيها حنينه اختي العزيزة. الالوان اللي معانا في هذا l'ensemble اختي مريضيه كاين هذا الباج هذا هنا اختي العزيزة، وكاين معانا حتى ال gris ديالها. les tailles اختي المرضية ديال هذا l'ensemble كتبدا من ال médium حتى لل double X large. فيه واحد التويب اختي مريضيه مليح اللهم بارك اختي العزيزة، شي حاجة ناضيه اختي مريضيه. معنا هذا ال gris هذا، وكاين الباج، وكاين اختي طبعا حتى ال noir ديالها. وانا اختي مريضيه les tailles كيف ما قلنا ال clients العزاز من ال médium حتى لل double X large. الثمن ديالها اختي مريضيه غيكون فيها ثمن خيالي 140 درهم. على ال trois pièces اختي المرضية اللي كتجينا بالجيري، هذا الموديل اختي المرضية اللهم بارك اللي كيجينا. انا اختي المرضية غنوريك اختي السويت ديالو كيفاش كيجي. كيجينا اختي هنا بواحد les poches، ال pantalon ديالو اختي المرضية راه كيجينا بلاستيك من التحت. الجيلي ديالو اختي المرضية راه اللون كيجينا بلونو اختي العزيزة. les tailles ديال هذا الموديل اختي المرضية راه كتوصل حتى لل 4 XL. انا اختي مريضيه الالوان اللي معنا في ال trois pièces اختي كاين هذا الباج هذا، كاين معنا اختي مريضيه هذا ال camel هذا مع الباج حتى هو. كيف ما قلنا اختي المرضية اللون اللي كيكون في السميت والسروال راه هو اللي كيكون اختي في الجيري في ال doublure ديالو. كاين اختي معنا هذا الكاشيري ديالو اختي العزيزة، موديل مليح خلاص. الجيري اختي المرضية راه كيجينا سنيسله اختي في les poches، modèle انيق اللهم بارك. معنا اختي مريضيه حتى هذا الزيتي هذا، وكاين اختي مريضيه هذا ال gris noir. les tailles كيف ما قلنا ال clients العزاز كيبداو من ال X large حتى لل 4 X large. الثمن ديالو اختي مريضيه موديل اختي مريضيه بهذه المعايير وبهذه الجودة اللهم بارك اختي العزيزة 220 درهم. بالضبط اختي المرضية كنتواجدوا في حي شماو. هذا الشارع اختي المرضية هو اللي فيه العمارات ديال العرصه، قريبه لينا اختي المرضية. المحل ها هو، انت اختي مريضيه ها هي مدرسه الشهداء، هذه هي مدرسه الشهداء، هذه اختي مرضية ابتدائية. حنا هنايا انا اختي مرضية الناس اللي غادي تجينا على الطريق ديال قنيطره اختي المرضية، انا غنزومي لك اختي راه كتبان لاختي ابرون اختي المرضية. غتهبطي مع هذا الشارع نيشان، ها العمارات اختي ديال العرصه هما هادو، ها المحل ديالك اختي المريضيه. الناس اللي غادي تجي من الشارع ديال رحال المسكيني سولي اختي المرضية على مدرسه الشهداء، اختي المرضية سولي على مدرسه الشهداء، ها مدرسه الشهداء كاينه واحد المدرسة privée هي هذه Noble School، المحل ديالك اختي المريضيه. تحياتي ال clients ديالنا العزاز. انتم البنات النعت باين.